سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راني عاودت وليت ليكم هاد الخطرة وجيتكم بوصفه بزاف هايلة، ما كاش اللي ما يحبهاش، واللي هي الطاكوس. الطاكوس اللي راح نديرو معاكم اليوم، حنوري لكم الوصفة تاعي تاع الحشو اللي نديرو داخل الطاكوس. اما الاوراق ولا العجينة ولا الخبز تاع الطاكوس ما درتوش، شريتو واجد. نروحو نبداو الوصفة ونكملوا الهضرة تاعنا. لهنا عندي حبه تاع بصل وزوج سنينات تاع الثوم، درتهم في المقله تاعي، ومن بعد رميت لهم صدر تاع الدجاج، قطعته صغير صغير كيما راكم تشوفوا. ومن بعد les épices، درت شوية كركم وشوية فلفل كحل وشوية ملح، هذا ما كان. واللي حبت دير نوع واحد اخر تاع les épices، هذاك الشيء يولي لك ليك نتيا. انا حنوري لكم الحشو تاعي والطريقة، وانتم كيما تحبوا. لهنا تاني جبت les champignons، شللتهم، ما درتش باطا كاع، درت نصها parce que حندير كمية قليله، رانا في ربعه، سما حندير على حسب العائلة تاعي. دوكا راني خليت الدجاج تاعي والبصل وال champignons يطيبوا بعقلهم، ومن بعد زدت لهم 3 مغارف طوماطيش. هذا الطوماطيش كيما الطوماطيش تاع الحب normal عادي، اللي عندها حبه تسكرفجها من الفوق، واللي عندها هاد الطوماطيش دير 3 مغارف كيما درت انايا. ما راهيش راح تولي حمراء حمراء، وما راهيش راح تلقى ديك البنه تاع القروصيه. قلت لكم الطوماطيش بزاف هايلة. ولا هنايا درت لها شوية زيتون، اللي يحب يدير اختياري الزيتون، اللي ما يحبش الزيتون يقدر ينحيه ما يديرش الزيتون. انا درت لها شوية زيتون قطعته صغير صغير. ومن الجهة واحدة اخرى راني ندير في لوبيا ماشطو، كانت عندي لوبيا ماشطو طيبتها كما كنتو تشوفوا، درت شوية ملح وشوية فلفل كحل ورقة تاع الرند وخليتها تطيب. ومن بعد رحت كملت الدجاج تاعي. الدجاج تاعي خلاص راهو دخل طياب، قولوا قريب يطيب خلاص. رميت له زوج مغارف كبار تاع فرماج، هذاك الفرماج حيطلق بنا بزاف هايلة. ومن بعد نديرو فنجان تاع الحليب. هاد الفرماج والحليب حيولي بديل تاع la crème fraîche. في بلاصة ما ديري la crème fraîche، وكاين الناس ما يحبوش la crème fraîche، يديروا مغرفه ولا زوج مغارف ولا حبيبات تاع فرماج، ومن بعد يزيدوا لهم نص كاس تاع حليب، حتعطي بنا قريب كيف كيف. و même كاين الناس ما يحبوش la crème fraîche، يتسمى اللي ما يحبش يدير نص كاس تاع حليب ويزيد له حبيبه تاع فرماج، حيعطي بنا ما شاء الله. هذا الحشو تقدروا ديروه les crêpes salées، تقدروا ديروه للطاكوس، تقدروا ديروه ساندويتش، كيما تحبي. لهنا حبيباتي راني قليت حبيبه تاع بطاطا ولوبيا ماشطو تاني، رميت لها شوية les champignons، سكرفشت لها سنينات تاع الثوم، درت لها شوية زيت زيتون، شوية فلفل الكحل والملح، وكسرت عليها البيض، جات تاني ما شاء الله. لهنا نروحو نعمرو الخبز تاعي تاع الطاكوس. les frites راهم وجدوا، بطاطا مقلية راهي وجدت، الحشو تاعي تاع الدجاج راهو واجد، جا ما شاء الله. زدت له من الفوق شوية فرماج، الفرماج راهو اختياري، واش عندك ديري. انا درت شوية موتزاريلا كانت عندي، ودرت تاني fromage râpé. لهنا نجيب الخبزات تاعي كيما راكم تشوفوا، حطيت فرماج في الخبز من التحت حطيت الفرماج، ومن بعد درت الحشو تاعي. لهنا كاين اللي يحب les frites، اللي كاين اللي يحبوا les frites نديرهم داخل طاكوس، وكاين اللي ما يحبش les frites داخل طاكوس. انا لهنا كاين اللي عمرتهم، كاين اللي ما درت لهمش، parce que كل واحد كيفاش يحب ياكل طاكوس تاعو. لهنا راني عمرتهم كاع ورحت باش نبريسيهم. كيفاش حنبريسيهم وانا ما جبتش ال panineuse تاعي من الجزائر؟ eh ben مزية لي جبت معايا الطاجين تاعي. قلت لكم هذا الطاجين ما شاء الله، ديري فيه المطلوع، فيه الكسرة، واش تحبي، تشوي فيه اللحم، بزاف هايل. على بالي بلي الجزيريات اللي راكم تبعوا فيا ما كاش وحده في الجزائر ما عندهاش هذا الطاجين. واش درت؟ حكمت الخبيزات تاوعي تاع الطاكوس ودرتهم لهنا، جا تقول بريسيتهم في ال panineuse، جا ما شاء الله. الحشو صدقوني جا روعه، والطاكوس تاعي جا اروع واروع ما يكون. لهنا راني كملت بريسيتهم كاع وعطيتهم لوليداتي ياكلوهم مع كاس غازوز ولا jus، ولا تاكلوهم هكذا، كل واحد كيفاش ياكلهم. حبيباتي ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. ما تنساونيش ديروا لي j'aime وتبارطاجيو وهكذا باش تشجعوني باش نزيد ندير لكم اكثر واكثر، ويعطيكم الف صحة اللي راكم تدعموا فيا وراكم تشجعوا فيا بالتعليقات تاعكم. تهلاو في روحكم وربي يلاقينا ان شاء الله غير في ساعة الخير. السلام عليكم، اتهلاو.